لا والله. لا. مدة 24 ساعة؟ لا مستحيل. لا أكيد مستحيل. أكيد لا. هي بس يوم واحد وبعديها رح آخذ إجازة أسبوع. لا بصراحة يعني كل واحد له الحد المعين، إنه الحد المعين تاعه، إنه القابلية كم بيقدر يستحمل يعني. لا هذا الحكي لا ما بيصير. لا أكيد لا. لا لا مستحيل. لا ما بعرف. لا صعبة. لا طبعا لا. لا ما بقدر. الأم ما صح. صح صح. ما احنا هيك already، ليش احنا مش هيك ال mommies يعني؟ الأم صح مزبوط 100%. صح. الأم، لأني أنا أم. عشان هيك حابين نحكي لك happy Mother's Day من بنك القاهرة عمان. كل عام وانت بألف خير. كل عام وانت بخير، أنا كثير بحبك. Mother's Day، بحبك كثير.